شاء الله ونزرعها. ها تحضر الساندة مالتك على مود نزرع. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا اخوي. شلونك؟ شو صافن؟ والله اخوي تدري بصفن شيء. الله يكون بعونك، الله يكون بعونك. اي والله اخوي، يعني ما ادري هالايام ايش بيه، يعني قضيته بس الصفنات، يعني يا بنقول له ايش بيك يقول لنا ما بيش. حتى القاع حاملها والله، لا يسقي لا بشي، يعني طلع التعب بس علينا. ايش قد حلوة. الله ياكم، الله ياكم اخوي، شفت. قابل كون مولاي ابكي وتبكي وياي، قابل كون مولاي. بس اشوف وجهك، بس وجهك مرة واحدة، مرة واحدة، مرة واحدة. احبك وموتيني، احبك وموتيني. اشوف وجهك مرة واحدة، مرة واحدة، مرة واحدة، مرة واحدة، بس مرة واحدة، مرة واحدة، مرة. بويا.